خوتي حنا نحبوا كلش تاع المروك. كلش تاع المروك نحبوه، المراكا لا ما نحبوهمش. سبحان الله. حبينا وقال لك اللي يبغي سيدي علي بوغانم يبغيه بقلال شو ديونا كاملين ولا حطونا كاملين؟ حاجه تاعكم وصايي نتوما لا لا. هيا خوتي كي راكم ان شاء الله تكونوا ملاح، على بالي راكم تحبوني راني تاني نحبكم. الله يحفظك. لا نحبوك، لا نحبوك. كاش جديد؟ كاش عندك شي تعليق على فاتي جمالي مع زياش البارح؟ عندك في الجزائر قالوا لي هضرتوا في الموضوع. اي لا شغل حاجه تاع المروك ما على باليش بها. هيا سمعتي عمي تبون واش قالنا على الماء؟ وشنو قال لكم؟ قال الماء على بالو ما راهش يجي في الاتاي. في تندوفا قالها الناس ديال تندوفا قالوا مساكن راهم يشربوا اتاي محرحر فيه الروائح الكريهه، ما يشحرش اتاي مزيان كما كيدير كادير 31. لا ان شاء الله راهو يصفي لينا الماء تاع البحر وان شاء الله نكونوا غايه. دروك ان شاء الله صاي لا سوليسيون راه يلقاها لنا عمي تبون ان شاء الله. بصح مليار و300 مليون متر مكعب بزاف بنت عمي. لا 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 لا, لا. احنا قاره واش بيك؟ انتم قاره ولكن البحر راه بحر، راه ماشي محيط، راه بحر مسكين. لا واش دخلك انت؟ صاي قال عمي تبون تحيا عمي تبون وخلاص احنا نامنوه. لا تحيا، لا احنا حتى نامنوا. وانا نقول لك تحيا ولكن راه البحر غادي نقصها بنت عمي الله يهديك. لا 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 لا, لا. احنا تاني المرة رانا نديرو به كاش حاجات مليحه يقدنا وصايي. هادي سكاره في المروك تاني ما نخليو لكمش كاش ما صاي تقعدوا كيما هاك نبقاو نتفقسوا حنا هكا. خوتك اللي راهم في التعاليق حبيت نقول لهم بالك يزيد فضلهم يدخلوا واحد الفيديو راهم من الصباح والله راني نحطو بالك تكبر لي الصوره تاعي يا صاحب اللايف. سميتني ابرنوس، اقول لي بالسميه ماشي صاحب اللايف، انا سميتني سعيد ابرنوس. هذه خوتي راهي البيتزا بالميترا عندنا في الجزائر الله يبارك. هذه ما راهيش تصرف في اي بلاد. ولا ما راكمش تامنوني روحوا ليوتيوب كتبوا البيتزا بالميترا في الجزائر وشوفوا الفيديو. هذه نقولوا لها تاكلها اليوم البارح. تاكلها اليوم البارح الله يبارك. شوفوا خوتي الابداع الجزائري. تباع بالمتر كاري ولا بالمتر طويل؟ بالمتر كاري كيما هاك تاكلها ان شاء الله. ولا احنا رانا في الابداع والابتكار ما تلحقوناش يا المراكه جامي. وهذيك علاش راها واقفه؟ هذاك الكفته ما تطيحش، الكروفيت ما يطيحش، كيديروا يلصقوها بالكولا ولا كيفاش؟ يا رب العالمين وراه الكروفيت لقيناه نلحقوا له هذيك الطوماط. واش راكم ديروا البيتزا وفي راه الزيتون الفرماج؟ ايوا يحطها لنا في لافواتور كيما هاك، هي يمدها لنا في لافواتور كيما هاك تجينا. لا حول ولا قوة الا بالله. اللي ما راهش يامنني روحوا كتبوا بيتزا بالميترا في الجزائر. والله هذه راه عندي تليفون تاني مي ديشارجي والله كنت نمد لك توت لا فيديو كيما هاك شوفوه. ما تبوجيش والله ما راهيش تبوجي. يعني تمشي ما تدورش ما تنطوا ما والو؟ لا نو جامي لا. الله يبارك. وباش راهم يقطعوها بالمقص ولا بالديسك نتاع الطولي؟ باش راهم يقطعوها؟ لا الموس وصايي. لا والموس يقطع؟ يقطعها. والشواكر راهم ياكلوا فيها. يدومونديو لي مورسو تاعهم ياكلوها. انا دابا عاد عرفت علاش الجزائريين سنانهم مشاو. اللي ياكل اللي يدير عضاف هذه يمشي لتونس يصاوب سنانه. تاكلها اليوم مصيبه. هذه ما راهيش تصير عندكم في الجزائر جامي. حبيت نقول لك حاجه يا برنوس. نعم. احنا في الجزائر رانا ناكلوا هذا يسموه شطيطحات العنب كيما هاك خوتي. هذه الثاني راهي أكلة جزائرية محضة 100%. والله ما راني نمد لكم لا غوسيت المروكية تاع يكونوا
دونك هذه راهي في الاعراس تاعنا، شطيطحة العنب بالمرق الحمراء. تشهيتيها ابرنوس، نشوفك راك راني نريق، راني نسيل فريوقي. واه على بالي. لا حول ولا قوة الا بالله. نشوفك حبيتيها. سبحان الله. عجباتك؟ المرقه ما كاين بزاف كاع، ما كيبان لي ما كاين لا بصله لا مطيشه لا. المرقه هكاك سك. لا هذاك السر تاع الطبخ تاعنا، ما نقول لكش. وهذه كي تاكلها، هذه كي تاكلوها واش تيوقع لكم؟ بالخبز. هذه صايي في ساعة نكونوا بصبع. اعطينا المقادير. شطيطحة العنب، فيها العنب راكم تشوفوا الابيض كيما هاك. طوماطيش فخي، طوماطيش كونسيرفي ديك تاع لابواط نتاع عيشه. انتم حنا في المغرب نقولوا لها ودير فيها شويه زيت وملحه وصايي، الله يبارك تجي كيما هاك خوتي. هذه كي تاكلها ما تسكر بصبعي في ساعه تمشيو تصبع. تقول 1 2 3 فيفا لا 1 2 3 فيفا عمي تبون. واه هذه اللي راهي صايي. دخل لنا الراس تاعنا صايي، نعاودو نقولوا كيما هاك. هي بصح معليش، انت نرجس تحبيها ولا ما تحبيهاش؟ نحبها، بالك هي ما راهاش تحبني. نرجس قالت لك اللي ياكلها يولي كادير 31. واه ايه طلع هادي يا نرجس، هي ما راهاش تحبني، بالك راني نحبها. هادي خاطر تاني راهي طلبي قصة نرجس اذا كنتي تحبيها. هادي روسيتا، هادي تاني من الاطباق تاعنا. انا حبيت نقول المروكيات. شوفوا خاوتي الابداع تاع المراه الجزائريه، شوفوا لا ديكوراسيون تاع الطبق تاعها. هذه والله المروكيه ما تنجمش دير كيما احنا جامي. وشنو هذاك الشيء عاود؟ هذه راهي الشوربه. ما راهش تبان واضحه. الشوربه نتاع العدس ولا؟ تشهي، راني على بالي راك تشهي، راك تشهيتيها. نجاة نرجس تفضلوا تفاعلوا معها. انا غادي نفس شواله انا في السرجم، انا نسمعكم، انا في السرجم. يلا تفاعلوا مع بعضياتكم. زيد فضلك. هذا بوجغلولو ياك شنو سميتو؟ واه زيد فضلك. راك تسرقي لينا تاعنا المروكيه. الرويال اختي. الكسكسي رويال خوتي بجغلولو والفلفل، الله يبارك. حبيتو لا غوسيت هذا تاني؟ لا كيشهي ما شاء الله. كملوا في هادشي ديالكم زوين، والله كملوا فيه. ما تسرقوناش. بلاتي عندي واحد الدقيقه نهضر مع المغاربه. روحي قولوا لها راه داكشي زوين باش ما يبقاوش يسرقوا لنا داكشي ديالنا. شوفوا كلكم ديروا لها القلوبه وقولوا تبارك الله داكشي زوين. لا بقيتوا تقولوا لها خايب غيجيو يحطوا عينيهم على البسطيله وعلى حبيتيه؟ جادور رائع تبارك الله. احنا قاره، حنا الاصل وتقعدوا تقليد وش بيكي جامي تلحقوا لنا. بو خوتي هذا باه نقول لكم، هذا راه كسكسي بجغلولو، وجغلولو راكم تشوفوا ما راهش راح مسكين. هو شاف المراه الجزائريه باه طيبو صايي وجمع روحه وهرب، خلالنا غير الدار تاعه. نسقسيك برك دابا هذاك بوجغلولو كتاكلوه بقشورو هكا كضربوه بالمعلقه بقشورو؟ ايه عليها الاغلبيه الصف ديال سنانهم طايح، ما كيوصلوا 40 عام حتى كيكون فمهم طاح. لكن كاين عند بالي الشمه قول هي بوجغلولو صافي فهمت. هذا خوتي الكسكسي تاعنا. دوماج في الكاست راهو كبير ما يبانش. بون دوماج. ايا نلحق لكم فوتو صغيره كيما هاك. هذا خوتي الكسكسي تاعنا. لازم تعرفوا يا المروكيات، انا جامي ندير الزروديه في الكسكسي، جامي نغامر بالكسكسي تاعي وندير فيه الزروديه تاعي تقعد في جيبتي.
راهي عندنا في ازمه خاوتي الزروديه في الجزائر. دونك خاوتي الكسكسي بالكورجيت والعظمه ولد الدجاجه وبالمرقه البيضاء كيما هاك تشوفوا. وشويه شنو العظمه زعما البيض؟ المرقه البيضاء علاش ما كديروا العظمه البيض ولا نقولوا له ولد الدجاجه. ولد الدجاج. ولد الدجاجه. لا ولد الدجاج. الحميصه على بالكم حنا رانا نستهلكوا. ولكن نسقسيك صابرينا، علاه كديروا المرقه بيضاء؟ يا ما نحبوش هذاك شغل لي زيبيس راهو تاع المراركه ما نحبوش. اسكا راه فيهم نقولوا وات حنا مي حنا كبرنا اختي. شوفي نقول لك حنا كبرنا على هي الابزار والقرفه. هادو هما لي دو زيبيس اللي رانا نطيبوا فيهم من بكري. شي حاجه اخرى راهي تاع المروك ما ولا راهي الثاني في وهران. لا فيريتي يعني اني في اختي مقاطعين العطريه، مقاطعين العطريه لانها كتجي من المروك برك. ما عندناش ديجا ما راهيش تاعنا. ايا نزيد نقول لك باه نزرب ما نشدش اللايف تاع صاحب هذا كسكسي خاوتي تاع عنبه تاعنا مخلات كي راكم تشوفوا يشهي في المنظر تاعه. فلفل مخلل. شنو هذاك اللحم؟ هذاك اللحم واش هذاك الزفيطي اللي فوق واه حنوتي الزفيطي على بالي كي تعرفيها. وشنو هو الزفيطي؟ هذه خاوتي راهي حاجه هذه راهي تشبه واحد الحاجه يديرها كادغ في التواليت. اني تاني بحالها نديرها في الطبق تاعي. ولا قوه الا بالله. الزفيطي كيفاش روعه انتما قولوا روعه وهنيونا قولوا واعر. شنو هو الزفيطي؟ الزفيطي واحد الاكله المهم هي خيلوطه كيديروا فيها الفلفله مطيشه كيدعقوهم في المهراز كيزيدوا عليهم القزبر وكيشدوا الكسره او الخبز كيفوروه وكيزيدوه على داكشي اللي في المهراز وكيبداو بجغط بالمهراز كيدقوا في الخبز مع مطيشه والفلفله وكيخويو عليه الماء طايب كيعطي هذا الشكل هذا. برافو. بحال الزعلوك. لا سعيد ما له حتى علاقه بالزعلوك اخويا. لا علاقه ايوا الزعلوك ما فيهش الخبز. الخبز كيفوروه وكيخويوه في المهراز فوق داكشي كيدعقوه. قولوا الله يبارك. هذه ناقص على بالها بلي غوسيت تاعنا. برافو. ما تسرقيناش ندير الوصفات باش ما تسرقيناش حنونتي ما تسرقيناش وخلاص. صاحب اللايف الا راني نتقل عليك قول لي حبطيني نحبط. لا بنت بالله لا مرحبا بك. في الشاويه رانا ناكلوا الكسكسي بالقهوه كيما هاك. في المغرب تقولوا له سايكوك وما على باليش واش راهو يسموه. حنا ناكلوا كيما هاك خاوتي الكسكسي بالقهوه. سهيتي حبيتيه جيل قديم. شهيتيه يا ابرنوسه. لا ونجربوا انا خصني نجربوا يقدر يكون زين ماشي زعما انا ما نعيبش صراحه. انا ما نعيب ما نقول مزيان. انا نقدر نجربوا نقول والله راهو يجي غايه. ايماجيني لوغو الكسكسي مع القهوه يقدر يجي زين زعما ماشي ما نعرف. لا يجي هذه لا بروف. احنا في الجزائر ناكلوا هاد الاكله من بكري كبرنا هذاك الطعام بالقهوه قهوه حليب مع الطعام بالقهوه وناكلوه يجي غايه. وي هادي ما تعرفوا لهاش يا المراه. كان الذوق والو جامي ما راهش عندكم. هيا نروح لكم باش الدهاز والدفوع تاعنا الله يبارك خاوتي كيما هاك. هذا راهو الشيكور يبعث المدام تاعه الكازوزه مي اون بلاستيك كيما هاك سواء اون كانت سواء اون بلاستيك. هذاك عريسنا الحسن هذاك السي الحسن هو اللي تزوج. هادي لا كوموند تاعه رايح بالدهاز للشيكوره تاعو يمدلها كاش حاجات زينه غايه كيما هاك. شوفوا الحليب القهوه الزيت كاش حاجات الله يبارك. تبارك الله مهيبه. لا مهيب تبارك الله. وي قولوا الله يبارك في التعاليق. الله يبارك. اوكي يعني
عندي كاش حاجات ما نحارمك يا صاحب اللايف، ما نحبش نقول كاش حاجه. سميتني